خلعتيني، وش هاد الحالة اللي فيها؟ صباح الخير. زعما واش راكي حبتني نلبس لك قفطان انايا؟ اذن ولا ما اذنش؟ مازالو شويه. يعني واش درتي لنا؟ طعام بالزبيب، واش حبيتي ندير لك؟ Bonjour ياسين. ضحكتني. ياسمين وياسين مازال ما حبطوش. ما كان لا تعيطي لهم، فهم كبار ويعرفوا صلاحهم. كل حبوا يسحروا راهم جاو. من البارح وياسمين هي توصي فيا، صبري صبري نعيط لها. عيطك. التليفون طافي براسها. خلاص دوكا ما تجيش تعطينا نتسحروا قبل ما يذن علينا. نساش قهوة اخو، قهوة. ايه. اه يا خو، هاي خير. البن ما كانش. الأجمع. ونجيب نوضو، نجيب نوضو. خلينا منه، c'est pas la peine.